أمة الإسلام ولا يحفظ حقوق المسلمين من شرور أنفسهم إلا تقوى الله عز وجل والإيمان بالله. قال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ومن كان الله معه لا يخاف عليه، كما لا يحفظهم من شرور الأعداء إلا الصبر وتقوى الله تعالى. قال تبارك وتعالى: وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، ونفعنا بهدي سيد المرسلين وقوله القويم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب مجري السحاب هازم الأحزاب. أحمده سبحانه وتعالى على فضله ونعمه التي نعلم والتي لا نعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحيم التواب، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله الشافع المشفع يوم الحساب. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى الآل والأصحاب. أما بعد، فاتقوا الله بإخلاص الأعمال، اتقوا الله بإخلاص الأعمال لوجهه الكريم، يزكي أعمالكم ويعظم أجوركم ويتولى أموركم. أيها المسلمون، اعتصموا بالله جميعا ولا تفرقوا. اعتصموا بالله جميعا ولا تفرقوا، وانتفعوا بما مر عليكم من الأحداث والعبر، وليحذر المسلمون من التفرق والاختلاف، وعليهم بالاجتماع والائتلاف، فالاختلاف ضرر. الاختلاف والتفرق ضعف وخطر. فالاختلاف والتفرق ضعف وخطر على الدين والأوطان، والاجتماع قوة وعز. وجرت سنة الله ورحمته أن الله ينصر أصحاب الحق من الظالمين، ينصر أصحاب الثبات والصبر واليقين. قال الله تعالى: قل إن الأمر كله لله. وفي الحديث: واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. رواه أحمد والترمذي من حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلوا وسلموا على سيد الأولين والآخرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين
والشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا قوي يا متين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر بنا، واهدنا ويسر لنا الهدى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، واعذنا من عذاب القبر يا رب العالمين، وثبتنا على رضوانك حتى نلقاك وأنت راض عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعذنا وأعذ ذرياتنا من شياطين الإنس والجن، ومن شرور أنفسنا، ومن سيئات أعمالنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح، واغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وفضلك عمن سواك. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا العرش، اللهم يا ذا العرش العظيم والسلطان القديم، اللهم يا ذا العرش العظيم والسلطان القديم، طهر المسجد الأقصى من تسلط الصهاينة عليه. اللهم طهره من تسلط الصهاينة عليه. اللهم يا رب العالمين اجعله في أمانك وضمانك من أن يقربه المحتلون المعتدون. اللهم اجعله بجوارك وعزك أبدا إلى يوم الدين، وطهره من شرك المجرمين. اللهم انصر أهلنا بغزة، وتقبل شهداءهم في عليين صغارا وكبارا ورجالا ونساء، ولا تسلط عليهم الصهاينة الظالمين. اللهم اجعل كيد الصهاينة في قلة وذلة، ومكرهم في بوار. اللهم اجعل أهل فلسطين في حمايتك وجوارك. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، ولما فيه الصلاح والفلاح، واعنه على كل خير. اللهم وفق ولي عهده لما تحب وترضى، ولما فيه الصلاح والفلاح، واعنه على كل خير، ووفقهما لما فيه نصرة الإسلام والمسلمين. اللهم واجزهما خيرا على ما يقدمان من الخير للمسلمين. اللهم احفظ بلادنا وحدودنا من شر الأشرار وكيد الفجار. اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا يا مجيب المضطرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا اعتدلوا. الله أكبر الله
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله
जितने भी वीडियो को देख रहे हैं दुआओं के लिए कर रहे हैं अल्लाह से इस जुम्मे के सदक़े आप सब तमाम ने चाहे दुआओं को हाजतों को कबूल फरमाए और आप सबका सलाम पैदा करके पैगाम पेश करता हूँ। सलाम खैर और आपको हमेशा खुश रखे, सलाम रखे, जो बीमार है अल्लाह शिफाई कामना अता फरमाए, रहमतों के साए में रखे।